نعم؟ يي سوسو حبيبة قلبي، كيفك؟ شو اخبارك؟ شو هالمفاجأة الحلوة؟ لا تقولي surprise هاي. اشتقت لك كثير. خلي قلبك. كيفك؟ شو اخبارك؟ اشتقت لك كثير. اشتقت لك كثير. لك وين ما عم نشوفك؟ كنت قد الكوافير عجبت شعراتي. والله حسيت صار لي اسبوعين ماني شايفتك، ليش هيك تقلانة؟ لك لا والله بتعرفي انت شيلك شيلك. سمعتي غنية شامي الجديدة؟ بتاع كثير حلوة. شفتي كيف شغلها الشموع؟ ايه وهي تتفاجئ. ياي عن جد انا كثير تحمست. الا نحن منحوسين. شو جابك لعنا؟ قوم نظبط سهرة ما شاف التاريخ. جاهزة لقد؟ ولو اختصاصي. قومي قومي. شايل حنان وليا وبكلمة حنية ينور حبنا. اوه والله كانت سهرة كثير حلوة، شو رأيك ناكل؟ اي والله جوعانة والله بدي اكلي. بدي اعزمك على حسابي اليوم. لك لا لا، شو بدي تدفعي؟ لا ما بصير، انا بدي ادفع معك. لا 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 والله خلص بالنص بالنص. طب خلص بندفع بالنص، انا معي 100,000، انت قد ايه معك؟ معي 150,000. 150 حلوين. شو رأيك نجيب بروستيت؟ تاكل بنجيب وجبة، ما نتقل ما نجيب كثير هيك، خلص بناكل وجبة بروستيت، الك وجبة وإلي وجبة. لا ايه بروستيت، بروستيت طيبة والله. هلا بنوسع ال pre-order، شو رأيك؟ وين تليفوني؟ وصيلك وجبة بوجبة. ايه ايه وسع لي هون، اصلا بكونوا كثير يعني بكون فاتحين وهذا اكلهم طيب كثير يا حبيبتي. هذا الاكلة هي صار بدها نوم. الاكل كثير طيبة. ايوه خلص عن جد. ايه لازم. الساعة 3 كمان. ايوه بس بدك تنامي جنبي. لا لا بنام على لا والله العظيم لا ما بدي ضايقك، ما بدي ضايقك يا عمري، بنام على الكنبة خلص يا عمري. بدك تنامي حدي والله العظيم، بدك تنامي حدي. لا لا يلا تعي. طيب خلص تمام يلا. خدي دبدوبي مني حبيبتي يا سوسو. نو شلونك ابو الكج؟ لك اهلا اهلا. لك انت لسه شوي كنا مع بعض. بعد وقتي ما اجاني حبيبي. ولا طب ابوس كبودة ديفلو حبيبي. شلونك؟ ايش اخبارك؟ انا مشتاق يا روحي. هذا جاي. اي والله قلبنا صار، والله مليت بيرك صار يطلع لي الجن لحالي. وين صار يا زلمة؟ ما معنا مصاري، ما شو معك مصاري؟ 2000 ليرة. تعرف اختك؟ لك ايه ما من اسبوع قلت لا اسهر مع عمي الكل. نعم انا اليوم طلعني كمان شيء 3000، قلت له وقت القطع ما بتعرف الدنيا شو بتعمل. قوم نضرب لنا صحنين بزر، نجيب دخان ونظبط الامور. قوم يلا. بس شلونه؟ صار شيء محترم. اي والله على الاول، والله مبالي ما بجيبوا لنا شيء. لا هي يا زلمة انا هاد لك لا لا هاد السمان صاحبي بعرفه، انا بيعرفني متداين عنده يمكن 100,000 مرة. لا لا ما بعطيك اياه. داين شيء من عنده. هلا ما داين اعطيته اياه. كلمتين ورا بعضهم. الباكيت فيه 5 سيجارات. بلشنا على الدخان، كل مرة صراني في الدخان. بعرض اختي بتمد ايدك على سيجارة منهم بكسرها. او قال لك ما راح اكون معك كثير لئيم، شوف فيه 5 سيجارات، تنتين الك تنتين الي، وحده بنشربها بالنص، بس بشرفي انت لاني مثل البلوعه ما بتخلص شرب دخان. مد ايدك على وحده من تبعاتي بدي ازعجك، بقوم بقلعك والمصحف. فعود خلينا مروقين ومتسلين. هاي سيجارة، كمل مع وزنك. يلا روح. جيب صحن، وين نحط القشر؟ خلص كل بعد تخرج. يا مشلي جوعان، عصافير بطني عم تزقزق. يا زلمة يفضح عرضك، يفضح عرضك يا زلمة، انت دايما بتجيني جوعان مالك ايكي، انا ايش عامل له لله لحتى ابتلى في اللي مثلك؟ ما هي طيبخه شيء امي ابدا اليوم كمان. كله مشان اكل؟ طب والله العظيم يعني جوعان، طالع من البيت مالي اكل، لو في شوفة خبزة باكلة. خلاص ايش بك؟ لا تبكي والله زعلت عليك انا. خلاص قوم لنشوف ناكل زيت وزعتر، يمكن حتى خبز ما في. قوم قوم لنشوف ايش في. قوم. اخ دي قوم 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 روح بيتكم، خليني انام احسن شيء. ليش ما لك خبر لانام عندك؟ مو قلت لك اول ما جيت؟ نعم وين بدك تنام عندي؟ يفضح عرضك، انا شايف ما في غير التخت في كل الغرفة، وين بدك تنام عندي؟ كان بنام جنبك على التخت. احا بدك تنام جنبي؟ ايش في خوي؟ غلبنا الوان العادة. صعب والله صعب. قوم خيو ما في غير تنام على الارض. لا تسخط، لا تسخط، نايمني بالارض. والله ما خلت ما عجبك قوم روح على البيت. نام زين، نام على الارض زين اليوم.